موجز انباء الساتر الاول. وراس الحرب ويا الكاميرا تجول. موجز انباء الساتر الاول. وراس الحرب ويا الكاميرا تجول. على خط التماس الغيرة للزرقة، تبادل نار حيل الدنيا محترقة، وبيد من الحشد بكيسي مفرعة، عقل والروس ذاك الجانب مدنقة. ابو الكاميرا كيف حيل عليه سوى نهار الليل، لبس داعش حوافر خيل، روحه بروحه محتارة. شردت شلون، شردت شلون، ما خليك شيل البت الجبارة. شردت شلون، شردت شلون. احنا اهلكم لا تخافون. هذا السلاح خلي هاك السلاح لازم. وان شاء الله عملياتنا الاعلامية وتغطياتنا الاعلامية للعمليات العسكرية مستمرة. هذا مساء شرف ان شاء الله، مستمرين في نقل الحقيقة. ان شاء الله فريق الاعلام الحربي دائما منتصر. اهم موجز افراح الساتر الثاني. البث والتوزيع الشبكي حسين الخليج. قنص كم داعش موديته عرباني. اهم موجز افراح الساتر الثاني. قنص كم داعش موديته عرباني. الدي ان اي نعرفه بدون ما نشرحه، لابن عبد الوهاب المشتعل صفحة. شغل كاميراتك دير بلا مونتاج روس الطير، مباشر وان شوت تفجير، داعش طلع فزاعه يا بعد الحيل. يصور زوم، يصور زوم، لا ما رجفت ذراعه. يصور زوم يا بعد الحيل. كانت معالجة لعصابات داعش قريبين جدا من هذا المكان. بعض القناص المتواجدين هنا في هذه المنطقة كانوا تلاحظون التقدم. القناص الداعشي بدا يستهدفنا. تم استهدافها بهاونات. هنا آخر أنباء الساتر الساتر. حشد والجيش اخوي الباسل الصابو. هنا آخر أنباء الساتر الساتر. حشد والجيش اخوي الباسل الصابو. نصر الخير وجهه يقول بالصورة، وما يلزم جروح القاع محظورة، وعلى طار التعب يتعب وما يرتاح، وعلى وجهه ابتسامة يقول مقدورة. حبيبي يا قناتي يقول طالع أحلى من مسؤول، قلت عد الله ما مجهول، عراقك يعرف أصحابه يا طار الهيل، يا طار الهيل. جرحك طاب ما تشتمك ذيابه يا طار الهيل، يا طار الهيل. ان شاء الله يحفظكم وينصركم ويعليكم ورعبتونا من الموت، كلكم ان شاء الله يستركم الله.